صباح الهدوء والجوهر. في وقتنا الحالي أصبحت كلمة أنا مكتئب تقال بسهولة عند أي شعور بالحزن أو بعد يوم عمل شاق أو حتى عند الشعور بالملل. لكن هل سألنا أنفسنا يوما ما هو الاكتئاب الحقيقي؟ ولماذا لا يمكن للشخص المصاب به أن يقرر ببساطة أن يكون سعيدا؟ اليوم لن نتحدث بلغة العواطف فقط، بل سنغوص في أعماق الدماغ البشري مستندين إلى كتاب The Upward Spiral، اللولب الصاعد، للدكتور أليكس كورب، عالم الأعصاب بجامعة UCLA. سنكتشف معا أن الاكتئاب ليس ضعفا في الشخصية ولا نقصا في الإيمان، بل هو لولب هابط تقع فيه الدوائر العصبية في دماغنا نتيجة سوء تواصل بين مراكز التفكير ومراكز المشاعر. في هذا الفيديو سنقسم رحلتنا إلى 6 فصول مشبعة بالمعلومات العلمية لنفهم الأعراض الحقيقية التي يعاني منها الكثيرون في صمت. وفي النهاية سنختم بفصل عملي يوضح لك كيف تبدأ في بناء لولبك الصاعد الخاص بك لاستعادة السيطرة على حياتك. نذكركم أصدقائنا أن هذا المحتوى غرضه التوعية العلمية وزيادة الوعي النفسي، وهو لا يغني أبداً عن استشارة الطبيب المختص إذا كنتم تشعرون بأعراض حادة. هل أنتم مستعدون لفهم ما يدور داخل عقولكم؟ لنبدأ بالفصل الأول: جغرافيا الألم. الفصل الأول: جغرافيا الألم. ماذا يحدث داخل دماغك؟ تخيل دماغك كمدينة ضخمة ومتطورة، تعمل فيها ملايين الاتصالات في كل ثانية. في الحالة الطبيعية، هناك تنسيق مذهل بين أحياء هذه المدينة. لكن في حالة الاكتئاب، يحدث ارتباك في الخريطة. الاكتئاب من منظور علم الأعصاب ليس خللاً في منطقة واحدة، بل هو سوء تواصل بين منطقتين رئيسيتين في دماغك. المنطقة الأولى القشرة الجبهية prefrontal cortex. هذه المنطقة هي المدير التنفيذي للدماغ، تقع خلف جبهتك مباشرة، وهي المسؤولة عن التخطيط، اتخاذ القرارات، والسيطرة على الاندفاعات. هي التي تقول لك: هيا استيقظ، اذهب إلى العمل، فالإنجاز سيشعرك بالرضا. المنطقة الثانية الجهاز الحوفي Limbic System. هذا هو مركز المشاعر القديم في أعماق الدماغ، وهو المسؤول عن الروابط العاطفية والذاكرة، والأهم من ذلك القلق وردود الفعل العنيفة تجاه الضغوط. في الدماغ السليم هناك حوار مستمر ومتوازن بين المدير القشرة الجبهية ومركز المشاعر الجهاز الحوفي. المدير يهدئ المشاعر عندما تضطرب، والمشاعر تعطي المدير الحافز للعمل. لكن ماذا يحدث في حالة الاكتئاب؟ هنا تكمن المفاجأة العلمية التي يوضحها دكتور أليكس كورب. في حالة الاكتئاب يضعف المدير القشرة الجبهية، وتصبح قدرته على اتخاذ القرارات أو رؤية المستقبل الإيجابي ضعيفة جدا. وفي المقابل يسيطر مركز المشاعر الجهاز الحوفي، ويصبح صوته هو الأعلى، لكنه لا يتحدث بالحب، بل يتحدث بلغة القلق، التعب واليأس. تخيل أن المدير في إجازة، والموظف القلق هو من يدير الشركة. هذا التذبذب هو ما يفسر لماذا تشعر أنك مشلول تماما أمام أبسط المهام. أنت لست كسولا، بل جغرافيا دماغك تعاني من انقطاع في طرق التواصل. هناك منطقة صغيرة جدا داخل هذا الجهاز تسمى النواة المتكئة Nucleus accumbens، وهي مركز المكافأة في دماغك. في الحالة الطبيعية عندما تفعل شيئا جيدا تفرز هذه المنطقة الدوبامين فتشعر باللذة. في حالة الاكتئاب تصبح هذه النواة صامتة، لا شيء يجعلك تشعر بالمتعة، لا الطعام، لا النجاح، ولا حتى رؤية من تحب.
هذا الصمت الكيميائي هو ما يحول حياتك إلى لون رمادي باهت. وهذا ليس اختيارك، إنه نتيجة لولب هابط سحب الدوائر العصبية إلى نمط من التعليق gridlock. الدماغ يعلق في دائرة مغلقة. القلق يضعف القرار، وضعف القرار يزيد القلق، وهكذا تستمر الدائرة في النزول. ولكن إذا كانت هذه هي الخريطة الجغرافية للألم، وإذا كان هذا الصراع هو ما يجعلك تشعر بالضياع، فهل يقتصر الأمر على مجرد مشاعر؟ أم أن هناك أعراضاً خفية يرسلها دماغك المتألم؟ أعراض لا تظهر في شكل دموع، بل تظهر في تفاصيل يومك الصغيرة التي قد لا تلاحظها. في الفصل القادم سنكشف الستار عن الأعراض غير المرئية، تلك التي تجعلك تشك في قدراتك العقلية وتظن أنك تفقد عقلك، بينما هي في الحقيقة صرخة استغاثة من دماغك المنهك. هل أنت مستعد لاكتشاف ما إذا كانت تلك التفاصيل الصغيرة في يومك هي في الواقع أعراض اكتئاب مخفية؟ نلتقي في الفصل الثاني، الأعراض غير المرئية. الفصل الثاني: الأعراض غير المرئية، أكثر من مجرد دموع وحزن. يعتقد الكثيرون أن الاكتئاب يعني بالضرورة البكاء المستمر أو الحزن الشديد، لكن علم الأعصاب يخبرنا بقصة مختلفة تماماً. في كتاب The Upward Spiral يوضح الدكتور أليكس كورب أن الاكتئاب يمكن أن يتسلل إلى حياتك في صور غير مرئية قد تظنها عيوباً في شخصيتك، بينما هي في الحقيقة نتيجة مباشرة لتعطل الدوائر العصبية التي تحدثنا عنها في الفصل الأول. 1. شلل القرارات Decision Fatigue. هل شعرت يوماً أن اختيار نوع العشاء أو حتى أي قميص سترتديه يمثل حملاً ثقيلاً لا تطيقه؟ هذا ليس كسلاً. بما أن القشرة الجبهية المدير منهكة، فإنها تفقد قدرتها على المفاضلة بين الخيارات. الدماغ المكتئب يعاني من ضبابية القرار، حيث تبدو كل الخيارات صعبة ومرهقة، مما يجعلك تختار لا شيء في النهاية وتعلق في مكانك. 2. فقدان القدرة على الاستمتاع أنيدونيا. هذا العرض هو الأكثر قسوة، وغالباً ما يكون صامتاً. تذكر النواة المتكئة، مركز المكافأة التي ذكرناها؟ عندما يصيبها الخمول يتوقف الدماغ عن إفراز الدوبامين استجابة للأشياء الجميلة. فجأة تصبح هوايتك المفضلة بلا طعم، واللقاء مع الأصدقاء يصبح عبئاً، حتى طعامك المفضل يفقد نكهته. أنت لا تحاول أن تكون نكداً، بل إن نظام المكافأة في دماغك مغلق مؤقتاً. 3. اضطراب الزمكان البيولوجي. الاكتئاب يغير علاقتك بالوقت وبالنوم. قد تجد نفسك تنام لساعات طويلة لكنك تستيقظ منهكاً، أو تعاني من الأرق حيث يرفض جهازك الحوفي التوقف عن القلق ليلاً. هذه ليست مجرد لخبطة نوم، بل هي نتيجة اختلال الموصلات العصبية مثل النوريبينفرين الذي ينظم الانتباه واليقظة. 4. النقد الذاتي الجارح. في هذا الفصل يوضح العلم أن الدماغ المكتئب يميل لتنشيط دائرة النقد. بدلاً من أن يكون دماغك شريكك، يصبح عدوك الأول، يذكرك بكل إخفاقاتك ويضخمها. هذا الصوت الداخلي ليس حقيقتك، بل هو نتيجة نشاط مفرط في منطقة تسمى anterior cingulate، والتي تصبح حساسة جداً للأخطاء والمشاعر السلبية. هذه الأعراض التي نعيشها يومياً ليست عشوائية، بل خلفها محركات كيميائية معطلة. ولكن لماذا يحدث هذا أصلاً؟ لماذا يقرر الدماغ فجأة أن يتوقف عن إنتاج وقود السعادة؟ وما هي هذه المواد الغامضة التي نردد أسماءها دائماً مثل السيروتونين والدوبامين؟ هل هي فعلاً مجرد نقص كيميائي؟
أم أن القصة أعقد وأكثر إثارة مما نتخيل؟ في الفصل الثالث سنفتح المختبر الكيميائي للدماغ لنكتشف كيمياء اليأس، ولماذا لا تصلح جملة فقط كن متفائلا مع شخص يفتقد للوقود الكيميائي للتفاؤل. هل أنت مستعد لفهم لغة الكيمياء التي تحكم مزاجك؟ نلتقي في الفصل الثالث. الفصل الثالث: كيمياء اليأس، السيروتونين، الدوبامين، والحقيقة المفقودة. كثيرا ما نسمع جملة الأمر كله في رأسك، فقط تفاءل. لكن بالنسبة لشخص يعيش في عمق اللولب الهابط، تبدو هذه الجملة كأنك تطلب من شخص مكسور القدم أن يركض ماراثونا. العلم يخبرنا أن المشكلة ليست في الإرادة، بل في الوقود. في هذا الفصل سنفتح الصندوق الأسود لكيمياء الدماغ لنفهم الثلاثي المسؤول عن شعورك بالحياة. 1. السيروتونين، رسول الإرادة والهدوء. تخيل السيروتونين كأنه المسكن الطبيعي للقلق في دماغك. وظيفته هي تقوية التواصل بين المدير، القشرة الجماهية، ومركز المشاعر. عندما ينخفض السيروتونين يفقد المدير سيطرته، ويصبح القلق هو القائد. هذا هو السبب في أن المكتئب يشعر بهشاشة نفسية، حيث يمكن لأي مشكلة صغيرة أن تنهار أمامها قواه تماماً. 2. الدوبامين، محرك الشغف والمكافأة. الدوبامين ليس مسؤولاً عن اللذة فقط، بل هو المسؤول عن الرغبة في القيام بالشيء. في دماغ المكتئب تعاني النواة المتكئة من شح في الدوبامين، والنتيجة؟ حتى لو كنت تعرف أن الخروج للمشي سيفيدك، فإن دماغك لا يعطيك الشرارة اللازمة للنهوض. أنت لست كسولاً، أنت تفتقر للدافع الكيميائي. 3. النوربينفرين، منظم الطاقة والتركيز. هذا الموصل هو المسؤول عن اليقظة والتركيز. نقصه هو ما يجعلك تشعر بالضبابية الدماغية، حيث تجد صعوبة في التركيز على صفحة في كتاب، وتنسى أين وضعت مفاتيحك، وتشعر بخمول جسدي وكأن أطرافك مصنوعة من رصاص. الحقيقة المفقودة. ما يوضحه الدكتور أليكس كورب في The Upward Spiral هو أن الاكتئاب ليس مجرد نقص في هذه المواد، كما لو كان خزان وقود فارغا، بل هو تفاعل معقد. نظامك الكيميائي بالكامل يصبح غير متوازن. الخبر السيء هو أن نقص هذه المواد يجعل التصرف صعبا، لكن الخبر المذهل هو أن أفعالك حتى الصغيرة جدا منها يمكنها أن تغير هذه الكيمياء بدون تدخل خارجي في بعض الأحيان. إذا كان نقص هذه الكيمياء هو ما يسحبنا للأسفل، وإذا كانت الإرادة وحدها لا تكفي، فما هو الحل؟ هل نحن ضحايا لهذه التفاعلات للأبد؟ العلم يحمل لنا مفاجأة مذهلة. دماغك ليس آلة جامدة، بل هو بلاستيكي وقابل لإعادة التشكيل. هناك أفعال بسيطة جدا، ربما لا تتخيل مدى بساطتها، تعمل كمفتاح تشغيل لهذه الموصلات العصبية. هي لا تحتاج منك شجاعة الأبطال، بل تحتاج ذكاء العلم. في الفصل القادم سنكتشف قوة التغييرات الصغرى، كيف يمكن لحركة واحدة أو قرار بسيط جدا أن يرسل أول دفعة سيروتونين لدماغك الجائع، ويبدأ في دفع اللولب ليدور إلى الأعلى من جديد. هل أنت مستعد لاكتشاف مفاتيح التشغيل السرية لدماغك؟ نلتقي في الفصل الرابع. الفصل الرابع: قوة التغييرات الصغرى، كيف تخدع دماغك ليعمل لصالحك؟ وصلنا الآن إلى أهم نقطة في رحلتنا. إذا كان الاكتئاب لولباً هابطاً يسحب كل شيء معه، فكيف نبدأ في عكس اتجاهه؟ السر الذي يكشفه لنا علم الأعصاب في كتاب The Upward Spiral هو أنك لا تحتاج إلى تغيير حياتك بالكامل لتبدأ الشفاء. في الواقع، محاولة القيام بتغيير كبير وأنت في قاع الاكتئاب هي وصفة للفشل.
لأن دماغك لا يملك الطاقة لذلك. الحل يكمن فيما يسميه الدكتور أليكس كورب التغييرات الصغرى small wins. لماذا تنجح التغييرات الصغيرة؟ لأن دماغك بلاستيكي نيوروبلاستيسيتي، أي أنه يتغير كيميائيا وفيزيائيا مع كل فعل تقوم به. إليك كيف يعمل هذا السحر؟ سحر القرار الواحد. عندما تكتئب تعجز عن الفعل لأن مركز المشاعر يفيض بالقلق، لكن بمجرد أن تتخذ قراراً بسيطاً جداً مثل سأقوم بغسل وجهي الآن، فإنك تجبر القشرة الجبهية المدير على العمل. هذا القرار مهما كان تافهاً يقلل فوراً من نشاط منطقة اللوزة الدماغية المسؤولة عن الخوف والقلق. القرار هو العدو الأول للاكتئاب. تقنية الهدف الصغير جداً. بدلاً من قول سأمارس الرياضة، قل سأقف عند النافذة لمدة دقيقتين. عندما تحقق هذا الهدف الصغير تفرز النواة المتكئة دفعة بسيطة جداً من الدوبامين. هذه الدفعة هي الوقود الذي سيسمح لك باتخاذ القرار التالي. اللولب الصاعد يبدأ بدفعة واحدة صغيرة. إعادة توجيه الانتباه. الدماغ المكتئب مثل الرادار الذي لا يلتقط إلا الإشارات السلبية. التغيير الصغير هنا هو تمرين الملاحظة. عندما تجبر نفسك على ملاحظة شيء واحد جميل، لون السماء، رائحة القهوة، فإنك تغير المسارات الكهربائية في دماغك. أنت لا تكذب على نفسك، أنت تقوم بإعادة ضبط ريست للرادار العصبي. الحقيقة المذهلة: كل فعل صغير تقوم به يغير بيئة دماغك الكيميائية. اللولب الصاعد لا يحتاج لمعجزة، بل يحتاج إلى تراكم هذه التغييرات البسيطة. تماماً كما تسحبك العادات السيئة للأسفل، فإن هذه الأفعال الصغيرة تبدأ في سحبك للأعلى سنتيمتراً تلو الآخر. ولكن هل يمكننا تسريع هذا اللولب الصاعد؟ العلم يخبرنا أن هناك قوة هائلة تختبئ في أجسادنا وفي علاقاتنا بالآخرين. هناك هرمونات تفرز فقط عندما نتحرك بطريقة معينة أو عندما نتواصل مع إنسان آخر، وهي تعمل كمضادات اكتئاب طبيعية وفورية. في الفصل الخامس سنكتشف كيف يمكن للجسد أن ينقذ العقل، وكيف يتحول التفاعل الاجتماعي والحركة من واجبات ثقيلة إلى أدوات إنقاذ حقيقية تعيد برمجتك عصبياً. هل أنت مستعد لاكتشاف قوة جسدك في شفاء عقلك؟ نلتقي في الفصل الخامس. الفصل الخامس: الجسد ينقذ العقل. كيمياء الحركة والتواصل. في الفصول السابقة فهمنا ما يحدث في كواليس الدماغ، لكن في هذا الفصل سنكتشف أن الجسد يمتلك مفاتيحاً سرية يمكنها تغيير كيمياء العقل بسرعة مذهلة. كتاب The Upward Spiral يوضح أننا كائنات بيولوجية واجتماعية، وعندما نعزل أنفسنا أو نتوقف عن الحركة فإننا نغذي اللولب الهابط دون النشار. إليك كيف يعمل الإنقاذ الجسدي من منظور علم الأعصاب. أولاً، هرمون الأكسيتوسين، بلسم الروح. عندما نتألم في صمت نميل للعزلة، لكن العلم يخبرنا أن العزلة تزيد من نشاط مراكز الألم في الدماغ. في المقابل، مجرد وجودك مع شخص تشعر معه بالأمان، أو حتى لمسة يد حانية، يحفز إفراز الأكسيتوسين. هذا الهرمون لا يجعلك تشعر بالحب فقط، بل يعمل كمكبح قوي للجهاز الحوفي، فيقلل القلق فوراً ويهدئ ضربات القلب المتسارعة. ثانياً، الحركة، مضاد الاكتئاب الطبيعي. الحركة ليست من أجل الرشاقة فقط،
بل هي رسالة كيميائية للدماغ. عندما تتحرك، حتى لو كان مشياً بسيطاً، يفرز دماغك مادة تسمى BDNF. تخيلي هذه المادة كأنها سماد للخلايا العصبية، فهي تساعد على إصلاح المسارات التالفة وتقوية الروابط بين الخلايا. الحركة ترفع أيضاً مستويات النوربينفرين والدوبامين، مما يعطيك تلك الطاقة التي كنت تظن أنك فقدتها للأبد. ثالثاً، قوة الوضعية الجسدية body language. هل تعلم أن انحناء الظهر والنظر للأرض يرسل إشارات للدماغ بأنه في حالة هزيمة، مما يزيد من إفراز الكورتيزول هرمون التوتر؟ الدكتور أليكس كورب يقترح أن مجرد تعديل جلستك ورفع رأسك أو حتى الابتسام، ولو كان اصطناعياً في البداية، يخدع الدماغ ويجعله يبدأ في تغيير حالته الكيميائية لتتناسب مع وضعية الجسد الجديدة. لقد قطعنا رحلة طويلة من فهم صراعات الدماغ الجغرافية إلى فك شفرات الكيمياء، وصولاً إلى اكتشاف قوة الجسد والتواصل. لكن السؤال الذي يطرح نفسه الآن: كيف أجمع كل هذا في خطة واحدة؟ إذا كنت تشعر الآن بالرغبة في التغيير لكنك لا تعرف من أين تبدأ بالضبط، وإذا كنت تخاف أن تنسى كل هذه المعلومات العلمية عند أول نوبة حزن، فالفصل القادم هو هدية هذا الفيديو لك. سنلخص كل ما فات في دليل عملي من 4 خطوات واضحة ومحددة. هي خارطة طريق ملموسة يمكنك البدء بها فور انتهاء هذا الفيديو، لتبدأ فعلياً في بناء أولى حلقات اللولب الصاعد الخاص بك. هل أنت مستعد للانتقال من الفهم إلى التغيير الحقيقي؟ نلتقي في الفصل السادس والأخير. الفصل السادس: دليل النجاة العملي. ابدأ لولبك الصاعد الآن. الآن، وبعد أن فهمنا العلم وراء ما تشعر به، حان وقت العمل. العلم بدون تطبيق هو مجرد معلومات، لكن التطبيق هو الذي يغير كيمياء دماغك. إليك خارطة الطريق العملية التي لخصناها من كتاب The Upward Spiral، والمصممة لتناسبك حتى لو كانت طاقتك في أدنى مستوياتها. الخطوة الأولى: قاعدة 10%. قوة القرار الصغير. توقف عن محاولة حل مشاكلك الكبرى الآن. بدلاً من ذلك، اختر مهمة واحدة تافهة تستغرق أقل من دقيقتين. لماذا؟ لأن الهدف ليس إنجاز المهمة، بل تنبيه القشرة الجبهية المدير بأنها ما زالت تملك السيطرة. غسل طبق واحد أو ترتيب وسادتك هو رسالة عصبية تخبر دماغك: أنا لست مشلولاً، أنا أتخذ قراراً. هذا يقلل فوراً من ضجيج القلق في الجهاز الحوفي. الخطوة الثانية: تمرين الامتنان العصبي. شاحن السيروتونين. كل ليلة قبل النوم، اسأل نفسك: ما هو الشيء الواحد الذي مر بسلام اليوم؟ هام جداً. ليس من الضروري أن تجد إجابة عظيمة. العلم يقول إن عملية البحث بحد ذاتها هي التي ترفع السيروتونين. محاولة تذكر شيء إيجابي تجبر الدماغ على تغيير مساراته الكيميائية من الرصد السلبي إلى الرصد الإيجابي. إذا لم تجد شيئاً، أشكر عقلك لأنه حاول البحث. الخطوة الثالثة: تقنية تسمية المشاعر. تهدئة اللوزة الدماغية. عندما تشعر بموجة من الحزن أو الضيق، لا تقاومها ولا تهرب منها. بدلاً من ذلك، قل بصوت مسموع أو اكتب: أنا الآن أشعر بضيق شديد، أو أنا أشعر بالوحدة. التأثير: الدراسات تظهر أن وصف المشاعر بكلمات محددة يقلل من نشاط منطقة اللوزة الدماغية، مركز الخوف. التسمية تحول الألم من وحش غامض يطاردك إلى مجرد بيانات يعالجها عقلك الواعي، مما يقلل من حدته الجسدية. الخطوة الرابعة: جرعة الضوء والحركة. ضبط الساعة البيولوجية. اجبر نفسك على الجلوس في ضوء الشمس لمدة 15 دقيقة فقط في الصباح.
الضوء الطبيعي يرفع السيروتونين وينظم الميلاتونين، مما يحسن جودة نومك. وإذا استطعت المشي ل5 دقائق فقط، فأنت تعطي دماغك سماداً عصبياً BDNF يساعده على إصلاح الدوائر التالفة. في النهاية، تذكر دائماً أن الاكتئاب ليس حفرة سقطت فيها، بل هو لولب يتحرك، وبما أنه لولب فإنه قابل للعكس. كل خطوة صغيرة ذكرناها في هذا الفصل هي بمثابة دفع للولب في الاتجاه المعاكس. دماغك يمتلك قدرة مذهلة على التغيير، نيوروبلاستيسيتي، وهو ينتظر منك فقط تلك الدفعة الأولى البسيطة. لا تلم نفسك على ما فات، وابدأ من حيث أنت بما تملك. أنت لست وحدك، وعقلك ليس عدوك، هو فقط يحتاج منك أن تفهمه ليعود للعمل لصالحك. إذا وجدتم في هذا الفيديو بصيص أمل أو معلومة مفيدة، لا تنسوا مشاركته مع شخص قد يكون يتألم في صمت. واكتبوا لي في التعليقات: ما هو القرار الصغير الذي ستتخذونه اليوم؟ نراكم في رحلة قادمة لجوهر كتاب جديد. كونوا بخير.